اشرب اشي بارد غير المي، خصوصا انه الدنيا عم بتدفي واحنا كمان جايين على ابواب رمضان. من اكثر الاسئله اللي بنسالها اللي هي المشروبات الغازيه، وهل هذا الشيء مسموح وشو الاعراض الجانبيه تبعته على اجسامنا. المشروبات الغازيه خصوصا الدايت لانها فيها سويتنر، يعني فيها محليات اصطناعيه. اول ما نشربها شو بيصير باجسامنا؟ دائما بشرح لكم، بحكي لكم المشروبات الغازيه بتفتح شهيتنا بالاكل، بس اشرح لكم الميكانيزم بالضبط شو بيصير ليش احنا كثير مضر لنا انه نستهلكهم بكميات كثير كبيره. السويتنرز او المحليات الصناعيه ان جنرال بس احنا نستهلكها وبس نشربها بتعطي سيجنال لدماغنا انه انا عم باكل شيء حلو، بس بالمقابل اي شيء فيه مشروب غازي محلى صناعيا نعرف انه ما فيه كالوريز وما بعطيك اي نوع من الانرجي، ما بعطينا اي نوع من الطاقه. فصفى سيجنال بدماغنا انه عم باكل شيء حلو، بس دماغك بتلخبط، بيجي بيحكي طب ما في عندي طاقه بالمقابل، ما في عندي انرجي بالمقابل، فبيضلوا طول الوقت يدور على اكل عشان يعطيه الطاقه مناسب للسيجنال، مناسب للاشاره اللي اخذها من المحلي الصناعي اللي شربوه من المشروبات الغازيه. وهذا هو السبب الرئيسي ليش مشكلتنا بالمشروبات الغازيه بتفتح شهيتنا بالاكل. ففتحة الشهية بتيجي انه السيجنال بيكون شوي خاطئ، وبنفس الوقت بضل كريفنج، احنا بنضلنا نتشهون على اكل خصوصا حلويات او خصوصا على اكل كميات كبيرة فيها نشويات بسيطة طول اليوم، لانه دماغنا مو قادر يميز بين هذا الشيء فولس سيجنال، هل هو فعلا السيجنال صحيح ولا السيجنال غلط. المشكلة الثانية بالمشروبات الغازية من غير استثناء المحلية اصطناعيا بتقلل من امتصاص الفيتامين دي لاجسامنا، واحنا بنعرف طبعا هلا الجلوبالي حول كل العالم لازم احنا ناخذ فيتامين دي سبلمنتيشن خصوصا خلال هاي الفترة، فبيقلل امتصاص فيتامين دي. فالنواحي والاثار الجانبية السلبية تبعته انه ممكن يسوي لنا كثير هشاشة عظام لانه بقلل من قابلية جسمنا امتصاص فيتامين دي، وبنفس الوقت الاشخاص بدهم يحافظوا على وزنهم او صحتهم ان جنرال، كتر المحليات الاصطناعية بتخلي جسمهم ودماغهم دائما يطلب اكل اكثر، وبالتالي السعرات الحرارية من غير ما احنا نحس نستهلكها باليوم تكون كثير اكثر. فكيف ممكن اتخلص؟ للناس اللي بيشربوا مشروبات غازيه كثير فانا بعلمهم طريقتين، يا اما قرار وي جو كولد تركي، خلص بقرر انا ولا شفه من اليوم ما بشرب ولا اي شيء، بس بقدر استعيده بمي غازيه. المي الغازيه باي ذا واي ممتازه وبتشبع وبتعطينا سمعه ونفس الشعور ممكن انا اخذ المشروبات الغازيه بس من غير السكر. فهذا كبديل اول شيء انه انا خلص قررت اقطعه نهائيا، او للناس اللي ما بيقدروا بنصير جراجولي تدريجيا نخفف منه، يعني كنت اشرب مثلا كاستين او كاسه باليوم بصير كاسه يوم بعد يوم، بعدين بصير كاستين بالاسبوع وببدلهم على طول بالمي الغازيه لحد ما يطلع من السيستم، فبطل اصلا دماغنا في عنده الميموري والذاكره انه في عندي هذا السويتنر. وتذكروا كل ما اخذتوا من السويتنر هذا اكثر كل ما صار دماغكم يطلبوا اكثر، كل ما خففتوا من استهلاكه كل ما تسكر الفايل وفتحنا فايل ثاني. فهذه بالنسبه للمشروبات الغازيه ممكن انتم تخلصوا منها وشو تستبدلوها باشياء ثانيه، شو الاثار الجانبيه تبعتها. دائما حاولوا اشربوا مي اكثر عشان ترووا العطش تبعكم، وما تلجؤوا لاي مشروبات ممكن تعطيكم سعرات حراريه اكثر او تزيد من طلبكم للاكل. بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل وتابعوني بالفيديو الجاي. سلام.